أهلا بيكم طلبة سنة 6. النهاردة إن شاء الله هنحل مجموعة من الأسئلة على الوحدة الأولى والتانية لمنهج كونكت. أتمنى أنتوا تستفادوا وتشتركوا معنا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد. يلا بينا نبتدي بالسؤال listening اللي هو سؤال الاستماع. بنسمع مجموعة من الجمل، نقدر نحدد الثلاث جمل بتوعنا دول 3 sentences دول بتوعنا true صحيحين. لو true هنعمل علامة T هنا، ولو false يعني خطأ هنعمل علامة هنا. تيجي نقرأ مع بعض، نسمع مع بعض الثلاث جمل. The date palm trees and its fruit are part of everyday life. The date palm is part of our country's history. The date palm gives us sweet food. كده نقدر نحدد الثلاث جمل بتوعنا دول إذا كانوا true or false. Number 1. The date palm tree and its fruit are part of everyday life. الكلام ده true ولا false؟ مظبوط، أكيد هيكون true، فهنعمل علامة T عند true. 2. The date palm is part of our country's history. الكلام ده true ولا false؟ أكيد true، فهنعمل علامة true عند true. Number 3. The date palm gives us salty food. الديت بالم بتعطينا salty food، طعام مالح. كده الكلام ده مش مظبوط لأن قالت sweet food، فأكيد هنعمل false. تيجي بالسؤال التاني بتاعنا listen and complete. هنسمع الجمل 3 sentences دولت ونكمل الكلمة الناقصة ونكتبها في النقط هنا. Number 1. Magid's mom invited him to go to the community garden with her. كده الكلمة الناقصة عندنا كانت مظبوط community، فهنكتب في النقطة عندنا هنا community. Number 2. At first the community garden was dirty and messy. الكلمة الناقصة عندنا messy، فهنكتبها في النقط بتاعتنا. Number 3. Magid is a helpful boy and he went to help his mom. Magid is a helpful boy and he went to help his mom. الكلمة الناقصة هنا عندنا كلمة helpful، فهنكتبها في النقط. نتدرب بعد كده على أسئلة choose. Number 1 عندنا في choose early spring is the best season to seeds in the garden. الربيع the best season يعني أحسن فصل to the seed إن احنا نزرع فيه السيدز البذور in the ground في الأرض. يبقى to، طبعا كلنا عارفين ان to بيجي وراها الفيرب فين في البيس فورم، يعني ميكونش فيه أي إضافات، فبالتالي هنختار plant. Number 2. How does your teacher give your homework? كم your teacher المدرس بتاعك give you homework بيديك homework. يبقى احنا بنسأل هنا عن كم ايه، يعني كم عدد المرات، وبالتالي هنسأل how often. كم عدد المرات اللي المدرس بتاعك بيديك واجب يومي ولا بيديك واجب أسبوعي ولا يوم ويوم وهكذا. السؤال الثالث you can use old coffee. انت تقدر تستخدم old coffee القهوة القديمة as a fertilizer كسماد for plants للنباتات in your garden في الحديقة بتاعتك. بنستخدم سماد بالظبط؟ أكيد سماد natural يعني سماد طبيعي، فهناخد كلمة natural عشان تديني natural fertilizer يعني أسمدة طبيعية. السؤال الرابع عندنا في choose he usually to school by bike. هو عادة بيروح المدرسة by bike. طالما عندنا usually اللي هي بتدل على العادات والروتين، طالما بنتكلم عن عادات وروتين يبقى نستخدم زمن ال present simple tense اللي هو المضارع البسيط، اللي بنضيف s مع الفاعل المفرد، ما بنضيفش اي اضافات مع الفاعل الجمع. كده هنبص الفعل بتاعنا هيطلع مين؟ he، يعني ايه؟ فاعل بتاعنا مفرد، في الحالة دي هنضيف s للفعل وكده الإجابة تكون goes. ضرب على سؤال الماتش. Number 1 في الماتش we usually plant. احنا عادة بنزرع مظبوط، هنوصلها بدي. احنا بنزرع طماطم
pepper فلفل and onions وبصل. السؤال التاني I prefer to eat fruit that is natural. أنا أفضل إن آكل الفاكهة that is natural اللي بتكون طبيعية. هنوصلها بإيه عشان نكون معنا؟ تمام، هنوصلها بنمبر E. الفاكهة اللي بتكون طبيعية and organic. يعني organic بتساوي كلمة natural يعني طبيعية with no chemicals، مع zero يعني ولا chemicals يعني مواد كيميائية. أنا بفضل أكل الفاكهة الطبيعية والطبيعية مع zero chemicals بدون أي كيماويات. السؤال الثالث the park is هنوصلها بإيه عشان تديني معنى؟ مظبوط، هنوصلها بإيه؟ on the other side. خدنا في المنهج بتاعنا إن on the other side معناها في الجانب الآخر of the street من الشارع. يبقى كونا معنى أن الحديقة بتكون في الجانب الآخر من الشارع. السؤال الرابع a railway line خط السكة الحديد is مظبوط، هنوصلها ب C عشان تبقى roads for cars. no هتبقى هنوصلها B roads for trains يعني طريق للقطارات مش طريق للعربيات، لأن الريلواي لاين اللي هي من خط السكة الحديدية. نروح على السؤال reading. بنقرأ الباسج بتاعتنا، القطعة بتاعتنا، التكست بتاعتنا، وبنطلع الإجابة من القطعة. نبيلة asks مريم، سألت مريم to go to her house tomorrow تروح بيتها بكرة. but مريم ولكن مريم goes to help her aunt راحت تساعد عمتها on Fridays في أيام الجمعة، دايما بتساعدها في أيام الجمعة. they work in a community garden هما بيشتغلوا في حديقة مجتمعية اللي أخدناها في الوحدة الأولى on the roof of an apartment block على أسطح الابارتمنت بلوك المبنى السكني. they grow vegetables بيزرعوا خضروات and fruit وفاكهة for people in the local area للناس اللي في المنطقة المحلية and sometimes وأحيانا they sell them بيبيعوهم too. مريم thinks the community garden is a good idea. مريم بتعتقد إن الحديقة المجتمعية is a good idea يعني فكرة حلوة because بسبب Now the plants also help to clean the air in the city يعني النباتات بتساعد في تنظيف الهواء in the city في المدينة. And the garden project ومشروع الحديقة is a good place مكان كويس جدا to make new friends أن نكون ونصنع friends أصدقاء new friends أصدقاء جديد. نروح للسؤال الأول. نبيلة goes to help her aunt نبيلة بتذهب تساعد عمتها once مرة في بصي القطعة بتاعتنا كانت مرة في ايه she goes to help her aunt on Fridays يعني في أيام الجمعة يعني مرة واحدة في الأسبوع، وبالتالي هناخد day ولا week ولا month ولا year يوم أسبوع شهر سنة. كده الإجابة بتاعتنا هتبقى a week يعني مرة في الأسبوع. السؤال التاني نبيلة asks مريم نبيلة بتسأل مريم to go to her house إن هي تروح بيتها إمتى؟ تعالي نشوف. نبيلة asks مريم to go to her house tomorrow يعني بكرة. في الحالة دي هنختار الإجابة تبقى tomorrow. السؤال الثالث why does مريم ليه مريم think بتعتقد إن the community garden الحديقة المجتمعية is a good idea بتكون فكرة جيدة. طلع الإجابة من القطعة. مظبوط برضو الإجابة عندنا موجودة because the plants also help to clean the air in the city when the garden project is a good place to make new friends. دي كلها إجابة السؤال الثالث بسبب إن النباتات دي بتساعد في تنظيف الهواء في المدينة
وإن المشروع ده بيكون فرصة ومكان جيد to make new friends، يعملوا صداقات جديدة. نروح للسؤال الرابع. Where do they grow a community garden؟ فين هما grow بيزرعوا ال community garden؟ دور على القطعة. مظبوط. On the roof. They work in a community garden. They work in a community garden on the roof of an apartment block. يعني معنى كده ان community garden بتكون on the roof على أسطح الابارتمنت بلوك، المبنى السكني. وكده دي إجابة السؤال الرابع من أول هنا. كده ضربنا على أسئلة القطع. نروح على أسئلة reorder، إعادة الترتيب، أو rearrange يعني هنرتب الجملة أو نرتب السؤال. Sometimes number 1. Sometimes أحيانا. market السوق. we إحنا. sell بنبيع. the الألف واللام. at في تيجي قبل المكان. them هما عايدة على حاجة جمع. بنرتب جملة هنبتدي ب we، بعد كده ندور على الفعل على طول. الطريقة دي احنا عايزين نقول ان هما بيبيعوا بيبيعوا الأشياء دي في الماركت. نلاحظ هنا عندنا كلمة sometimes، واحنا عارفين ان always و usually و sometimes و often و hardly ever و never و rarely. كل ال adverb of frequency دي أو حالات الحال بتاع عدد المرات بيسبق الفعل بتاعنا، وبالتالي الإجابة بتاعتنا هتكون we sell them at the market. هنحط هنا كلمة مين؟ sometimes. sometimes هتحط فين في الجملة؟ مظبوط زي ما انتوا قلتوا، هنحطها هنا بعد sell. يبقى نقول we sometimes sell them at the market. ان احنا بنبيعهم في احيانا بنبيعهم في الماركت. number 2. often how. often does how he help mom his. how often معناها كم عدد المرات. does فعل مساعد. he هو. help يساعد مامته his. هو عايز يقول عدد المرات اللي هو بيساعد فيها والدته. كده الإجابة عندنا هتكون how often كم عدد المرات does he help هو بيساعد his mom والدته. عدد المرات اللي هو بيساعد فيها والدته. نروح للسؤال الثالث. plans خطط. or يكون. what ما. نادينز ودي apostrophe اس الملكية، يعني حاجة ملك نادين. ايه الحاجة اللي ملك نادين؟ اكيد هتكون الخطط. this بنشاور على حاجة مفرد. for لي weekend الأجازة، واحنا عايزين نسأل ايه هي خطط نادين للأجازة دي. كده الإجابة هتكون what are نادين's plan. ما هي خطط نادين for this weekend يعني لأجازة نهاية الأسبوع. نروح للسؤال الرابع. every كل. my ملكي. visit أزور. I أنا. cousins أولاد العم وأولاد الخال. week أسبوع. كده I هدور بعد كده على الفعل بتاعي اللي هو مين؟ visit. يبقى الجملة عايزة تقول إن أنا بزور أولاد عمي كل أسبوع. كده الإجابة هتكون I visit أنا بزور my cousins أولاد عمي every week كل أسبوع. نتدرب على السؤال السابع اللي هو سؤال punctuate. We only use natural fertilizer. We never use chemicals. احنا فقط بنستخدم السماد الطبيعي. We never احنا أبدا بنستخدم الكيميكالز، بنستخدم المواد الكيميائية أبدا ما بنستخدمهاش. ايه هنا اللي ما كانش مظبوط؟ مظبوط انا ما كانش عامل الدبليو كابيتال في بداية الجملة، كانش حاطط الفول ستوب في نهاية الجملة. نروح بعد كده على write a paragraph. بنكتب paragraph of 60 words مكون من 60 جملة using the following guiding elements. باستخدام ال guiding elements يعني الكلمات المساعدة اللي عندنا هنا. ممكن نكتب جمل ما فيش الكلمات المساعدة دي. يقول اتكلم عن your favorite place يعني المكان المفضل بتاعك. المكان المفضل بتاعك ممكن يكون حاجات كتير، ممكن يكون بلد معينة،
ممكن يكون مكان معين بتحب تقضي فيه وقتك، ممكن تكون حديقة، ممكن تكون اي حاجة. احنا نختار المكان المفضل بتاعنا اسكندرية ونتكلم عنه. تيجي نقول اولا المكان المفضل بتاعي اسكندرية، فنقول my favorite place is Alexandria. مكاني المفضل هو اسكندرية. هو عايز نستخدم كلمة food و weather، فهتكلم عن الفود الأول وأقول the food is very delicious there. الأكل بيكون لذيذ هناك. يلي يتكلم عن الweather كمان هقول the weather الطقس is nice بيكون لطيف جدا especially in summer خاصة في فصل الصيف. it is warm in winter وبيكون دافئ في in winter في فصل الشتاء. هنبتدي نتكلم عن places الأماكن اللي هناك. we can go to different places in Alexandria. احنا نقدر نذهب إلى different places أماكن مختلفة in Alexandria. we can go to the beaches الشواطئ اللي هناك، parks الحدائق، museums المتاحف etc. الأخ. نقدر نعمل ايه activities كتير. we can go shopping in the malls. نقدر نتسوق in the malls في المولات. بالنسبة للactivities we can do lots of activities there. نقدر نعمل كتير من الأنشطة هناك. we can swim in the sea. we can have نقدر نعوم في البحر. we can have nice food in the restaurant. نقدر نتناول طعام لطيف جدا في المطاعم. في الآخر نقول كلمتين، نقول إن it's a nice place to visit. ده مكان لطيف جدا to visit إن احنا نزوره. many tourists visit it every year. كتير من السياح بيزوروا المكان ده كل سنة. كده نكون خلصنا أسئلة الباراجراف باستخدام الجايدنج words الكلمات المساعدة اللي ادهاني. هنروح مع بعض نتدرب على أسئلة التشوز. عندنا نمبر 1 في التشوز اختياري cats القطط have a بتمتلك claws and teeth أسنان وبتمتلك حوافر أكيد هنختار مظبوط sharp لأن التيس بتاعتها بتكون sharp والكلوز بتاعتها بتكون sharp. number 2 we went to the park احنا رحنا البارك. it was closed كان مغلق. واضح جدا ان دي حاجة كويسة. بعد كده ابتدأنا نتكلم ان حصل موقف مش حلو ان لقيناها closed مقفولة، يبقى اكيد الاجابة بتاعتنا تكون but اللي هي ولكن. number 3 my new school is great. المدرسة الجديدة بتاعتي جميلة جدا. it's far from my house. هي بعيدة عن بيتي. في الحالة دي انا قلت حاجة حلوة وبدأت أتكلم إن هي far from my house يعني بعيدة عن بيتي، ودي الحاجة اللي مضايقاني. يبقى في تناقض ما بين الاتنين، يبقى الإجابة هتكون but ولكن. 4 there is someone here. في واحد يوجد شخص هنا. I can hear أنا بسمع his هسمع ايه مظبوط هسمع his voice يعني هسمع صوته. I'm in ancient Egypt. أنا بكون in ancient Egypt بكون مهتم. يبقى أنا عايزة الصفة. مين هنا الصفة في الاختيارات؟ عندي interested صفة و interesting صفة. بس لما أجي أتكلم عن شعوري هقول interested، ولما أجي أتكلم عن الشيء نفسه هقول interesting. أنا هنا بوصف شعور مين؟ شعوري أنا. يبقى في الحالة دي أختار الإجابة interested، بمعنى إن أنا بكون مهتم بأنشنت إيجيبت بمصر القديمة. السؤال السادس The elephant is a land animal. الألفنت الفيل بيكون land animal حيوان بري، يعني بيعيش على الأرض مش في المية. يبقى هو حيوان smallest thinnest biggest ولا shortest؟ أكيد الألفنت هيكون حيوان biggest الأكبر حيوان على اليابس. 7 She helps in a local school. هي بتساعد في local school as 3 days a week. طالما بتساعد يبقى بتساعد مظبوط. هنختار volunteer يعني كمتطوع. ما هي التطوع عندنا يعني المساعدة في أي شغل بيكون عام في مدرسة عامة في منظمة عامة. هي هنا بتساعد في المدرسة العامة
as a volunteer كمتطوعة 3 أيام في الأسبوع. Number 9. I live in the city with my family. أنا بعيش في المدينة with my family مع أسرتي. يبقى بعيش فين طالما أنا في مدينة؟ مظبوط، بعيش في apartment يعني شقة. السؤال العاشر. 10. I have a new car. أنا عندي عربية جديدة. helps me go to work faster. بتساعدني إن أنا أروح الشغل faster أسرع. طالما بتكلم عن العربية يبقى ياخد which اللي هي بمعنى الذي أو التي للعقل لغير العقل. طالما أنا بتكلم عن العربية يبقى كود هقول مين؟ which اللي بمعنى الذي أو التي لغير العقل، وطبعا العربية عندنا غير عقل. 11. he eats rice. هو بياكل رز because he doesn't like it. عشان هو ما بيحبوش. طالما هو ما بيحبوش يبقى هو بياكله دايما ولا ما بياكلوش أبدا؟ أبدا. مين هنا بمعنى أبدا؟ مظبوط، rarely اللي معناها أبدا. 12. let's to the beach. هيا to the beach إلى الشاطئ with our friends مع أصدقائنا. طبعا كلنا عارفين ان let's بيجي وراها الفعل في البيس فورم، يعني بيكونش فيه أي إضافات، وبالتالي هناخد go. 13. how do you study English. كم انت بتذاكر English. يبقى احنا بنسأل عن عدد المرات، وفي الإجابة قال لي 3 times a week، يعني أكد لي بأنه هو بنسأل عن عدد المرات، انه قال لي 3 مرات في الأسبوع. أداة السؤال اللي بتسأل عن عدد المرات اسمها مظبوط how often، يعني كم عدد المرات اللي انت بتدرس فيها English وبتذاكر فيها English. 14. there are many different of peas. بتوجد كثير من للبيز للنحل. يبقى كثير من مظبوط من السبيشيز اللي هي الفصائل. كده الجملة معناها ان بتوجد many different كتير من مختلف الفصائل of bees من النحل. السؤال 15. when we have free time. لما يكون عندنا وقت فراغ we can just out. احنا بنعمل out and have a good time، وبنقضي good time وقت جيد. يبقى we can out مظبوط we can hang out اللي احنا واخدينها بمعنى نتفسح ونخرج برا. 16. we sometimes cycling on holidays. احنا احيانا cycling on holidays في الاجازات. عندنا كلمة sometimes اللي بتدل على العادات والروتين، يعني بنستخدم زمن present simple المضارع البسيط، بنضيف اس مع الفاعل المفرد، ما بنضيفش الفعل اي اضافات مع الفاعل الجمع. دلوقتي هنشوف الفاعل بتاعنا يطلع وي فاعل جمع، يبقى مش هنضيف للفعل اي اضافات، مش هيكون فيه اي اضافات خالص، وبالتالي هناخد الاجابة هتكون مظبوط جو. 17. my friend عمر is intelligent. صديقي عمر is intelligent ذكي. he is good at math. هو شاطر في الماس. he is يبقى هو بيكون مظبوط، هو بيكون clever معناها ماهر وشاطر زي ما قلنا عليه في الجملة الأولى. 18. the weather sunny in Egypt in summer. الطقس بيكون sunny مشمس في Egypt in summer في فصل الصيف. هنا لازم نلاحظ ولازم نركز كويس قوي ان عندنا always و often و usually و sometimes و hardly ever و rarely و never، كل دولت بيجوا بعد verb to be الام والإيز والار، ما ينفعش يجوا قبلهم، وبالتالي رقم بي عندنا هتبقى غلط لان هي جت قبل الإيز، هي بتيجي بعد الإيز. و never is غلط لان هي بتيجي بعد الإيز، ويوجوالي is غلط لأن يوجوالي بتيجي بعد الإيز، يعني بتيجي بعد verb to be الام والإيز والار. بالتالي الإجابة بتاعتنا هتكون is usually، وكده صح لأن is هي اللي جت الأول قبل usually. 19. how often Noha visit her grandparents.
كم عدد المرات اللي نهى بتزور her grandparents. كده احنا بنتكلم برضو عن عادات وروتين اللي نهى بتزور فيها ال grandparents. يبقى نستخدم ال present simple tense المضارع البسيط، والفعل المساعد بتاعنا هيكون do مع الفاعل الجمع، does مع الفاعل المفرد. هنيجي نلاقي الفاعل بتاعنا هنا في السؤال نهى، يعني الفاعل مفرد، يبقى أكيد الإجابة هتكون does. 20 Egypt is creating a new A-line for the train station. مصر بتخلق a new A-line خط جديد for the train station لمحطة القطار. يبقى هي بتنشئ ايه؟ خط ايه؟ مظبوط، يبقى الإجابة هتكون railway line اللي معناها خط سكة حديدية for the train station لمحطة القطار، لأن railway معناها خط سكة حديدية يعني للقطارات فقط. 21 هاني drinks cola. هاني بيشرب كولا. في الجملة الثانية he likes healthy drinks. هو بيحب المشروبات الهيلثي الصحية. يبقى معنى كده انه بيشرب كولا؟ طبعا ابدا، لان بيحب المشروبات اللي الصحية، والكولا مش مشروب صحي، فبالتالي هنقول ابدا او لا. كده هنختار never، معناها ابدا ما بيشربش الكولا. السؤال المهم ان احنا ليه ما خدناش doesn't؟ لان doesn't لازم يجي وراها الفيرب في البيس فورم، يعني ما يكونش فيه اي اضافات، لكن هنا فيه s، فبالتالي مش هناخد doesn't. number 22 هاني usually to school by bus. هاني عادة بيروح المدرسة by bus، بالباص. عندنا usually يبقى بنتكلم عن عادات وروتين، يبقى نستخدم ال present simple tense، هنضيف اس مع الفاعل المفرد، مش هنضيف مع الفاعل الجمع. دلوقتي نبص للفاعل بتاعنا هنلاقيه هاني يعني مفرد، يبقى الإجابة هتكون goes ونضيف es. 23 Yesterday we watched a theater A. امبارح احنا شفنا مسرح A and it was interesting، وهو كان رائع. يبقى احنا شفنا ايه؟ مظبوط، a theater performance يعني أداء مسرحي، and it was interesting وكان رائعا. 24 You have good marks in the exam. انت بتحصل على درجات جيدة في الامتحان. Is something wrong؟ هو في شيء خطأ. بمعنى كده انه بيحصل على درجات حلوة ولا ما بيحصلش على درجات حلوة؟ ابدا ما بيحصلش على درجات حلوة، عشان كده بنقوله ان في اي مشكلة عندك is something wrong. بالتالي هنختار اللي معناها ابدا اللي هي rarely اللي هي معناها نادرا. 25 She doesn't like to talk to strange people. هي مش بتحب to talk تكلم strange people ناس غريبة. because she is عشان هي بتكون مظبوط shy يعني خجولة. 26 I my cousins every week. أنا بزور أولاد عمي كل أسبوع. طالما عندي كل أسبوع every week يبقى نتكلم عن عادات وروتين، يبقى أكيد هنستخدم الزمن بتاعنا ال present simple tense المضارع البسيط، هنضيف اسم مع الفاعل المفرد، مش هنضيف مع الفاعل الجمع. هنبص الفعل بتاعنا هيطلع I، يبقى الفعل بتاعنا جمع، يبقى الإجابة هتكون visit. come ندى يعني هيا يا ندى. I'll show you where the classroom is. أنا هوريكي where المكان بتاع الفصل بيكون فين. عندنا هيا اسمها مظبوط come on، يعني come on يعني هيا. 28 farmers use a to kill insect. الفلاحين بيستخدموا ايه to kill insects عشان تقتل الحشرات that eat the crops اللي بتأكل وبتتغذى على الكروبس بتاعتهم. يستخدموا ايه؟ كيت مظبوط fertilizers اللي هي مين؟ الأسمدة، سواء أسمدة عضوية، وفي أسمدة عندنا بتكونش عضوية، بس الأفضل natural fertilizers اللي هي الأسمدة العضوية الطبيعية. 29 The movie is الفيلم بيكون ايه
I won't watch it again. أنا مش هأشاهده تاني. يبقى أكيد بيقول عليه إن هو مش حلو وممل، عشان كده مش هيتفرج عليه تاني. في الحالة دي هناخد صفة، هناخد bored ولا boring لأن الاتنين صفات. bored يبقى أنا بتكلم عن شعوري أنا، boring بتكلم عن الشيء نفسه. أنا هنا بتكلم عن الموفي نفسه، فهقول the movie is أكيد boring معناها ممل، لكن bored عندنا معناها شاعر بالملل. 30 the result of the students النتيجة بتاعة students الطلبة last test الامتحان الماضي أو اللي فات or بتكون أكيد هوصفها أقول عليها إيه. عندي صفتين surprised متفاجئ، surprising مفاجئ. أكيد مش هقول مفاجئ surprised متفاجئ، أكيد هقول surprising مفاجئ. النتيجة كانت مفاجأة على غير المتوقع. بكده نتيجة التلامذة الامتحان اللي فات or كانت surprising يعني مدهشة. My father is a person والدي بيكون الشخص taught me to ride a bike علمني ان انا اركب دراجة. في الحالة دي اقول باباي هو الشخص الذي او التي للعاقل. مين هنا اللي معناه الذي او التي للعاقل؟ مظبوط، إجابة هتبقى هو، يعني والدي هو الشخص. هو هنا بمعنى الذي أو التي للعاقل. taught me to ride a bike إن علمني أركب دراجة. ف person هنا عاقل، فأكيد هناخد هو. 32 Is مجدي the boy lives in your building؟ هو مجدي الولد يعني عاقل، يبقى في الحالة دي هنقول الولد ايه؟ الذي أو التي للعاقل، يبقى ناخد who الذي lives in your building بيعيش في المبنى بتاعك. 33 I'm very I want to eat أنا بكون ايه؟ I want to eat أنا عايز آكل، يبقى أنا hungry يعني جائع. 34 I like most types of fruit أنا بحب معظم أنواع الفروت. I don't like mangoes أنا ما بحبش المانجوز. طب ما هي المانجو دي فاكهة برضو، هو بيحب كل أنواع الفروت ولكن هو بيستثني المانجو ما بيحبهاش، يبقى فيه هنا تناقض برضو، يبقى أكيد هنستخدم but. 35 My little sister is afraid أختي بتكون afraid خايفة the dark الظلام. طبعا خائف من اسمها afraid تاخد حرف الجر of. مظبوط، afraid of يعني خائفة من الظلام. 36 When I forgot my book at school عندما أنا نسيت الكتاب بتاعي at school في المدرسة. I can أنا أقدر my friend's book أنا أقدر أعمل إيه لكتاب صديقي؟ أقدر أشارك مع صديقي الكتاب بتاعه. في الحالة دي هناخد share أنا بأشارك في كتاب صديقي. 37 He tells me funny stories هو بيخبرني بقصص مضحكة. He makes me هو بيجعلني أنا إيه؟ طالما بيقولي قصص مضحكة يبقى بيجعلني laugh أضحك. 38 We play basketball احنا بنلعب الباسكتبول in the في مظبوط في الجيمنازيوم اللي هي صالة ألعاب الجمباز. 39 What is the best animal ما هو أفضل حيوان to keep تربيه as a at home؟ ايه اللي انت هتربيه at home في البيت؟ بتربيه as a pet يعني كحيوان أليف في الهوم. 40 Cats have soft ايه؟ القطط بتمتلك soft ناعم من ايه؟ which is nice to touch اللي بيكون لطيف جدا to touch ان احنا نلمسه. مظبوط، يبقى بتمتلك soft fur يعني فرو ناعم. 41 I really love the red flowers أنا بحب الورود الحمراء
الورود الحمراء دي غير عاقل، يبقى نقول الذي أو التي لغير العاقل، يبقى أكيد هناخد which. التي grow in our garden بتنمو في الحديقة بتاعتنا. 42 an ostrich is a big bird. يعني النعامة بتكون طائر كبير. طب طائر دي عاقل ولا غير عاقل؟ غير عاقل، يبقى نقول الذي أو التي لغير العاقل، يبقى أكيد هناخد which. التي cannot fly ما بتقدرش تطير. 43 is good for the soil يعني جيدة للتربة. وإيه اللي بيكون جيد للتربة؟ مظبوط، الناتشورال fertilizer اللي هي الأسمدة الطبيعية بتكون جيدة للتربة، مش الكيماويات اللي بنستخدمها للتربة، دي بتكون bad for the soil يعني سيئة للتربة. 44 cats make the best. القطط بتجعل أو بتصنع لنا the best. مظبوط best pets يعني أفضل الحيوانات الأليفة القطط. My brother practices his favorite sport. أخويا بيتدرب على his favorite sport رياضته المفضلة. قد إيه؟ في السنتنس التانية، في الجملة التانية he never misses a day. هو أبدا ما بيفوتش a day. miss a day يفوت يوم واحد. أبدا ما بيفوتش يوم واحد، يبقى بيروح يوميا. في الحالة دي هناخد مظبوط every day. كده نكون اتدربنا على أسئلة اللي تشوز بتاعتنا. أتمنى ان تكونوا استفدتوا، وتابعونا في القناة عشان هنحل مع بعض مجموعة من الأسئلة التانية ونتدرب عليها على يونت 1 و 2. أتمنى انتوا تشتركوا في القناة. أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.